طلعت شمس النهاردة تملى الدنيا لينا حب، نحلم نضحك نعيش تبقى حياتنا حلوة، نرسم بايدينا جنة جميلة ما فيهاش حلم صعب، طول ما احنا ايدينا في ايد بعض طبعا نبقى اقوى. طلعت شمس النهاردة مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهاردة. صباح السكر، صباح الحياة، صباح الحب، صباح الفل والورد والياسمين، صباح الطاقة والنشاط والحيوية، صباح الأيام المفترجة، صباح الصباح والجاي أحلى من اللي راح. ابدأ يومك بابتسامة هتتفتح ليك الأبواب، بس أهم حاجة صفي النية. طلعت شمس النهاردة على راديو مصر على 887 FM الإذاعة الأولى دائما في قلب الحدث، راديو مصر في كل مصر والكل مصر. ومعاكم دينا صلاح الدين لغاية الساعة 9. وليد السيد معايا النهاردة من على الميكسر. وتليفوناتنا لو تحبوا تشاركونا 257-93-195 و257-7855-3. ممكن كمان تشاركونا عن طريق الفان بيج بتاعتنا راديو مصر في كل مصر. هنتابع اهم الاخبار والمستجدات ونعرف الكلام على ايه من خلال نشر شو خلال بقى الويك اند اللي فات من ساعه ما سيبناكم لغايه دلوقتي الكلام كان على ايه. وهنسمع درجات الحراره والنشره الجويه ونخلي بالنا من التقلبات الجويه يا جماعه، شويه حر وشويه برد، ده الجو العيا. واوصيكم ونفسي ولبس الكمامه بعد اذنكم. والناس المخالطه يا ريت لو انت مخالط تقعد في بيتك علشان انت ما تعرفش اذا كنت انت حامل الفيروس ولا لا. ونبطل بقى تاني السلامات، خلاص يعني ما وحشناش السلامات قوي يعني لدرجه الناس برضو ما زالت يقول لك يا عم سيبها على الله يا عم. وعلى الرغم ان احنا دخلنا في الموجه الثالثه فنخلي بالنا ارجوكم بعد اذنكم الكمامه والابتعاد الاجتماعي. النهارده هنتكلم معاكم في قالوا زمان عن المثل اللي بيقول الطيور على اشكالها تقع. استنونا بعد الفاصل. طلعت شمس النهاردة مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهاردة. نشرة شو والجرايد النهارده في صدر صفحاتها النشرة خبر زيارة الرئيس التونسي لمصر، والرئيسان السيسي وقيس سعيد يبحثان التعاون في الاقتصاد والتجارة وتبادل الاستثمار والأمن والمعلومات. قمة مصرية تونسية تتفق على حل الأزمة الليبية. والرئيس السيسي قال إن قضية الأمن المائي المصري جزء من الأمن القومي العربي. وإعلان عام 2021-2022 عاما للثقافة المصرية التونسية. وبالنسبه برضو عندنا وزاره الثقافه المصريه عامله شغل كبير جدا هقول لكم عليه بعد الفاصل. الرئيس قيس سعيد بيقول لن نقبل ابدا المساس بالامن المائي لمصر. بالنسبه لوزاره الماليه قال ان هم بيستهدفوا معدل نمو 5.4% العام المالي المقبل. ووزير الماليه قال ده تحقيق فائض اولي 25 مليار جنيه خلال 9 اشهر رغم ازمه كورونا، وتوفير الدعم اللازم للقطاعات الاكثر تضررا من الجائحه. ووزاره الاوقاف على خط مواجهه الزياده السكانيه 2321 محاضره وندوه بالمساجد والوحدات الصحيه للتوعيه بخطوره القضيه واطلاق حملات طرق الابواب. الكراكه مهاب مميش بتصل بحيرات الاسماعيليه طولها 147.4 من 100 متر بعمق تكريك 35 متر 147.4 متر. رئيس قناة السويس بيقول نتابع إجراءات الفصل والتشغيل. وبالنسبة للإشاعات الحكومة بتنفي تعرض مصر لكتل هوائية سامة من غاز ثاني أكسيد الكبريت. ومحطات الرصد البيئي بتعمل بشكل لحظي لرصد معدلات التلوث. في برضو من الأخبار تفعيل قانون تنمية المشروعات المتوسطة والصغيرة وخطة برلمانية لحل مشكلات شركات قطاع الأعمال العام. من الأخبار برضو أن هيتم تشجير الكورنيش بطول المرحلة الأولى ممشى أهل مصر. الإبهار على كورنيش النيل بالقاهرة هيكون هو السائد خلال الفترة اللي جاية. وبالنسبة للأقصر بتحتفل باكتشاف أضخم مدينة أثرية على أيدي البعثة المصرية. المدينة المفقودة تثبت أن الفرعونية حضارة حياة. طلعت شمس النهاردة مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهاردة. وهيئة
هيئة الأرصاد الجوية بتحذر المواطنين من حالة عدم الاستقرار الجوي اللي بتشهدها البلاد خلال الأيام اللي جاية، وقالوا إن هو من امبارح بدأت درجات الحرارة تنخفض بشكل ملحوظ على كافة المحافظات، وهتصل إلى 21 درجة مئوية في القاهرة الكبرى والجيزة و17 درجة في اسكندرية. وأكدت هيئة الأرصاد إن محافظة الإسكندرية بتشهد رياح شديدة مع منخفض جوي، محذرة المواطنين من تخفيف الملابس تحسبا لحالة الطقس. وقال إن هي تشهد البلاد نشاط للرياح على مناطق من القاهرة الكبرى وفرص أمطار خفيفة على مناطق من السواحل الغربية على فترات متقطعة، وفي اضطراب في الملاحة البحرية على البحرين الأحمر والمتوسط تصل سرعة الرياح من 60 ل 70 كيلومتر في الساعة. طبعا حالة الطقس بالليل طقس بارد على القاهرة الكبرى والوجه البحري. وتعالوا نسمع درجات الحرارة ونشوف النهاردة الجو هيبقى عامل ازاي. طلعت شمس النهاردة مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهاردة. قالوا زمان. ورجعنا لكم تاني على 887 FM وطلعت شمس النهارده على راديو مصر، و257993 و25777855 دي تليفوناتنا. وبنتكلم النهارده معاكم عن المثل اللي بيقول الطيور على اشكالها تقع. لكن قبل ما نتكلم عنه هنتكلم عن حاجه مهمه هتحصل النهارده في مصر، يمكن يعني تحت رعاية وزارة التجارة والصناعة وبالشراكة مع وزارات التربية والتعليم الفني والتعليم العالي والبحث العلمي والسياحة والآثار، وبالتعاون مع الاتحاد المصري للغرف السياحية ومجموعة من الفنادق والمؤسسات الفندقية في مصر. هيحتفل برنامج دعم وتطوير التعليم الفني والتدريب المهني الممول من الحكومة المصرية والاتحاد الأوروبي بالمرحلة النهائية لمسابقة شيف المستقبل. والحدث ده بيأتي تتويجا لطريق طويل من التدريب والتطوير المعرفي اللي حصل عليه طلبة وطالبات التعليم الثانوي الفندقي والمعاهد الفندقية اللي هيشاركوا في كافة مراحل المسابقة، واللي بيمثلوا فرق من جميع المدارس الفندقية التابعة لوزارة التربية والتعليم بكل محافظات مصر والمعاهد الفندقية لوزارة التعليم العالي. البرنامج ده أتاح للمشاركين برامج تدريب معرفية وعملية وميدانية على مراحل متتالية من خلال معسكرات تدريبية للطلبة والطالبات قبل كل مرحلة. يعني انتهت بتأهل 8 فرق للمرحلة النهائية من المسابقة، ويعني هيتنافس المشاركون في المرحلة النهائية من المسابقة من أجل اختيار الفرق الفائزة وفقا للمعايير العالمية في مجال الطهي. وبتتكون لجنة تحكيم من نخبة من المعشفات المصريين الدوليين. يمكن احنا بنشجع دايما على التعليم الفني، وبيبقى ليه كمان يعني مسابقات، وزي ما قلنا كده بالموضوع وصل للعالمية كمان بمشاركة الاتحاد الأوروبي. يعني دايما تدعيمنا للتعليم الفني بجميع بقى مستوياته ومختلف اتجاهاته ومجالاته. فالنهاردة هيبقى حدث بالنسبة للتعليم الفني، وكمان ده بيهدف لتأهيل وتطوير مهارات الفنية وخلق العديد من الكوادر المهنية الاحترافية لتأهيلهم للعمل في كافة المؤسسات الفندقية والمنشآت السياحية في مصر. وده بيتوائم مع استراتيجية الدولة رؤية مصر 2030. نطلع لفاصل ونرجع تاني نكمل معاكم طلعت شمس النهاردة، استنونا. طلعت شمس النهاردة مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهاردة. قالوا زمان. قالوا زمان الطيور على أشكالها تقع. هل فعلا الناس اللي شبه بعض بيقربوا جدا من بعض وبيتوانسوا ببعض كده، وتلاقيهم ان في ما بينهم وبين بعض حاجات مشتركة، فتلاقي اكتر الناس، وده طبعا معروف، وبيبقى الناس كتير جدا بتبقى شبه بعض في حاجات كتير، في حاجات ما بينهم وبين بعض مشتركة فتلاقيهم مقربين من بعض، وده طبيعي. لكن في بعض الأحيان بنبص نلاقي
في اتنين مثلا مختلفين تماما عن بعض، وعلى الرغم من كده تبص تلاقيهم ان هم برضو متقاربين، فممكن يكون ما بينهم مصالح. فمعنى كده ان المثل اللي بيتقال الطيور على اشكالها تقع لا مش سليم في بعض الاوقات. في تبص مثلا يقول لك الاتنين اللي بيتجوزوا بعض بيكونوا شبه بعض في حاجات كتير، وتبص تلاقي ان في اتنين الطلاق حصل ليه او الاختلافات حصلت ليه؟ لان هما مش شبه بعض. يعني معنى كده ان الطيور مش على اشكالها تقع. كلمونا وشاركونا على 257-931-95 و257-78553 وقولوا لنا فعلا المثل ده بينطبق بنسبة قد ايه. معانا الاستاذة خديجة، صباح الخير. صباح الخير والورد عليكم. اخبارك ايه؟ الحمد لله. امتى قلتي المثل ده بينطبق على الاثنين اللي مش كويسين او الاثنين اللي هم يعني انت بتشوفي حد مصاحب حد، فانت خلاص بتقرري ان الشخص ده بتاخدي انطباع عنه ان هو بني ادم مش كويس، وبتقولي ان الطيور على اشكالها تقع بمجرد ان هو قرب من حد انت بالنسبه لك مش عاجبك؟ حضرتك انا عايزه اقول لكم كل سنه وانتم طيبين وانت بصحه وسلامه، ورمضان يجي لنا بخير وسلام يا رب، ويبعد عننا الامراض. وبصبح على كل الموجودين في راديو مصر، وبصبح على مصر بلدنا، وبقول لها انت كل سنه طيبه يا مصر يا حبيبتي. موضوعك جميل قوي جدا. وعايزه اقول اول مكالمه دي بسم الله الرحمن الرحيم، صح؟ أيوة. دي اول مكالمه. مكالمه طب بسم الله الرحمن الرحيم. الطيور على اشكالها تقع. هنضيف حاجه بسيطه، كل شله يشبه له. ده هضيفه. اتكلم بقى عن الطيور اللي على اشكالها واللي انا بشوفها كتير. حضرتك بتلاقي شله قاعده مع بعض عماله تنم وتتكلم وتغلط في الناس وتضحك هي بقى مع نفسها ومبسوطه قوي. انتي وانا لا يمكن هنقرب منهم ولا نقعد معاهم. بنسيب الطيور دي تقع على اشكالها وتاكل نفسها مع نفسها. ده اول شيء بقوله. يعني بعدين برضو ايه اللي كل شله يشبه له، بتلاقي واحده او واحد راح اشترى لبس الناس بتشمئز منه وهو لابسه. نقعد نقول ايه؟ والله كل شله يشبه له، لان ده هو شكله كده او شكلها كده وذوقها كده. بس احنا ايه، بلاش نبص حتى عليها بقى. يعني المثالين دول انا بضيفهم مع بعضيهم ليه بقى؟ لان هم موجودين فعلا في المجتمع. تلاقي واحده مثلا سمرة قوي عامله شعرها اصفر. طب ما يا ستي ده مش لايق. يعني هتيجي تقولي لها تقول لك مالكيش دعوه. بس ده ذوقها. ماشي بس انا بشمئز منه. ما هو هم بيعملوا حاجات ايه. ما انت ده مش ذوقك، لكن هي ذوقها وهي حابه نفسها كده. ما هو ده اللي ايه. كل شله يشبه له. اللي انتوا عايزينه اعملوه، بس انا مش هبص برضه عليكم. يعني ما انا مش هقعد كل شويه اتنرفز من الوضع. او واحد راجل عجوز مثلا لابس قميص بامبا. هقولك على حاجه، انت بتتقبلي الاخر زي ما هو، ده ذوقه، ده ذوق. لكن انت مش شرط ان انت تبقي قريبه من الشخصيات دي، لان انت مش شبههم. ما بتعمليش الحاجه مثلا يعني بتدوري على الناس اللي هي ذوقها من ذوقك، طريقتها اسلوبها من اسلوبك. ده طبيعي. كل مجتمع بيبقى بيقرب من بعض، او كل صحاب بيقربوا من بعض بحسب التوجهات والثقافات وكل والافكار كمان. فصح، فعلى هذا الاساس الطيور على اشكالها بتقع. بس مش عاوزين برضو ايه نحط ده في دماغنا. لا يعني لما تكون فيها الطيور على اشكالها تقع بترخي وتنم، احنا نبعد برضو. حد برضو زي ما بقول لحضرتك لبس حاجه ما تبصلوش، لانه احنا في المجتمع مع بعض. مش هقول ده ايه ما تلبسش او ما تعملش، او هقول انا عايزه ناس على ذوقي. لا موجودين مع مراعاة ايه التقاليد العامة للمجتمع، ونراعي الشعور. بشكرك جدا على اتصالك استاذة خديجة، وكلمونا انتوا كمان وشاركونا على 257-931-95. طلعت شمس النهاردة مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهاردة. ورجعنا لكم تاني على 887 FM وطلعت شمس النهارده على راديو مصر. وزي ما اتكلمنا معاكم من دقايق عن الاحتفال النهارده بالمرحله النهائيه لمسابقه شيف المستقبل، يعني اللي بتعد حدث
لتتويج طريق طويل من التدريب والتطوير المعرفي اللي حصل عليه طلبة وطالبات التعليم الثانوي الفندقي والمعاهد الفندقية، وبيمثلوا فرق من جميع المدارس الفندقية التابعة لوزارة التربية والتعليم، وده تحت رعاية برنامج دعم وتطوير التعليم الفني والتدريب المهني. ومعانا دلوقتي دكتور خالد حبيب، استشاري تطوير المؤسسي. صباح الخير يا دكتور. اهلا يا دينا، ازاي حضرتك؟ اخبارك ايه؟ دايما منوره يا دينا. ربنا يخليك يا دكتور. قول لنا بقى واشرح لنا الهدف النهارده من هذا الاحتفال. طيب، هو الاحتفال ده جزء صغير جدا من منظومه كامله بدأتها وزاره الصناعه والتجاره مع معالي الوزير نبيل جامع، وكمان طبعا وزاره التعليم التربيه والتعليم والتعليم الفني دكتور طارق شوقي. والهدف الاساسي ان احنا بنعمل تطوير لمنظومه التعليم الفني في مصر بالكامل. تمام. عشان نعمل حاجه زي كده بيتعمل نوع من، اولا بنبص على سلسله القيمه بالكامله، من اول ما احنا بنبص على المناهج، بنبص على المدارس، البنيه الاساسيه بتاعت المدارس، بنحط مكان حقيقي وامكانيات حقيقيه عشان الولاد يتدربوا عليها تدريب عملي للغايه. بنربط بعد كده بسوق العمل، الاولاد دول يخرجوا ازاي يشتغلوا في سوق العمل، بنربطهم مع المصانع والشركات والفنادق. وكمان مش بس كده، كمان بنربطهم مع جهاز تنميه المشروعات عشان يقدروا يطلعوا يعملوا مشروعات صغيره بالنسبه لهم ورياديه. حلو. فبناخد كل قطاع من دول ونبدا نعمل له انواع كثيره جدا من التدريب والتاهيل، وكمان تحفيز الولاد. تحفيز ان احنا بنديهم فرص يخشوا مسابقات، والمسابقات دي بيطلع منها ولاد زي الفل ما شاء الله. المسابقات مش مسابقه بس، هي المسابقه على مدى سنه كامله بيحضروا كم من المعسكرات التدريب البوت كامبس على ايدين خبراء متخصصين من شركات عالميه. يعني المره دي مثلا في مجال الغذاء مثلا، فمعانا ناس من مطاعم عالميه وفنادق عالميه دربوهم اهلوهم على كل المستويات. واحنا دي ثالث سنه بيحصل فيها المسابقه دي. السنتين اللي فاتوا الولاد اللي طلعوا منها ما شاء الله منهم ناس عملوا مشروعات رياديه كتيره، منهم ناس اشتغلوا في فنادق كبيره، ونفس القصه السنه دي ان شاء الله. تمام. الهدف الاساسي برضو ان احنا عايزين ندي صوره حلوه جدا، نحسن الصوره الذهنيه، الناس تطمن ان العمل في المجال الفني ممتع ومربح للغايه ويدي استقلاليه ماليه للناس وصورته محترمه في المجتمع بصوره جميله ان شاء الله. طيب، ده بالنسبه اللي هو الشق في القطاع السياحي. بالزبط. طب بالنسبه بقى للمجالات الاخرى يعني يا دكتور خالد؟ نفس القصه بالظبط بتحصل بس على سكيل اكبر. احنا بنعمل دلوقتي تدريب تاهيلي كتير جدا في مجموعه من المدارس المتخصصه الفنيه، ابلاي تكنولوجي سيستم عاملها الدكتور طارق شوقي، واحنا داخلين كبرنامج تطوير التعليم الفني في التدريب المهني. بنعمل المناهج كلها بناء على منظومه للمهارات، وبعد كده الاولاد دول كمان بيتدربوا بحاجه اسمها الابرنتسشيب، بيتدربوا جوه شركات ومؤسسات ومصانع، بحيث بعد كده يقدروا يشتغلوا فيهم بشكل مستدام ان شاء الله. فنفس القصه بتطبق في كل مجال في مجالات التعليم الفني النهارده. تمام. طب نقدر نقول يعني المجالات التعليم الفني اللي هيبقى فيها خلال الفتره اللي جايه برضو حراك زي القطاع السياحي؟ لا، ده انا عايز اقول لك كل ما تتخيليه دلوقتي شغال. احنا بنتكلم من اول حاجات صناعه قطاع التشييد والبناء، انه قطاع كبير جدا دلوقتي، قطاع الاتصالات، قطاع الانتاج بكل صوره، كل القطاعات الانتاجيه، الصناعات الغذائيه، صناعات الملابس، الغزل والنسيج والملابس، الدوله عامله فيها طفره جامده دلوقتي. في كل قطاع من هذه القطاعات في مدارس متخصصه، في مناهج بتتعمل لهم، في دورات تدريبيه بتتعمل. والاهم من كده دايما بنعمل حاجه اسمها بناء القدرات. يعني في كل مجال من دول بنعمل لولاد تدريب خاص، عشان بعد كده احنا بنخلص البرنامج بتاعنا الشهر ده كبرنامج استشاري، لكن الولاد دول يبقى عندهم قدره يعملوا نفس التدريب والتاهيل لناس في مصر كلها ان شاء الله. تمام. طيب بالنسبه بقى للمسابقات دي، وهي تحت رعايه الاتحاد الاوروبي كمان صح؟ تمام. بالظبط. شراكه المشروع ما بين مصر الحكومه المصريه والاتحاد الاوروبي. بيتم اختيار بقى الشباب دول ازاي؟ هي على فكره القصه دي بقى لها سنه، وكل المدارس الفندقيه وغير كده في مسابقات في مجالات اخرى، كل المدارس المتخصصه هي اللي بتطلع الولاد المتفوقين فيها، هم اللي بيرشحوا لنا، وبناخدهم معانا بقى في مش عايز اقول لك هي علقه طبعا، ان فيها كم من الاختبارات الصعبه للاولاد وكده، بس ممتعه جدا. يعني هم الاولاد بيوصلوا لاخر مرحله دول اولا فخورين باللي هم عملوه ويتعلموه، وثانيا طبعا مش عايز اقول لكم بقى لهم يومين مولعين الانترنت والسوشيال ميديا على يعني كل حد شايف ان انا ان شاء الله هعملها النهارده واكسب يعني. ان شاء الله باذن الله. بالتوفيق ليهم وبالتوفيق ليك دكتور خالد حبيب استشاري التطوير المؤسسي، وبالتوفيق ليكم ان شاء الله. واحنا معاكم في تغيير الصوره الذهنيه عن التعليم الفني باذن الله، لان هو ده مستقبل مصر خلال الفتره اللي جايه. بشكرك جدا دكتور خالد حبيب على وجودك معايا في طلعت شمس النهارده. طلعت شمس النهارده مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهارده.
ورجعنا لكم تاني على 887 اف ام، وطلعت شمس النهارده على راديو مصر، ولسه معاكم دينا صلاح الدين، وبنتابع معاكم كمان ايه اللي بيحصل في بلدنا. يمكن من كام يوم كنا بنحتفل باليوم العالمي للصحه، ويمكن من حقك ومن حقوقك الأساسية إنك تتمتع بصحة جيدة، ويتم توفير ليك رعاية صحية بشكل يلائم ويضمن ليك حياة كريمة. ويمكن كمان يعني منظمة الصحة العالمية كانت بتتكلم على ان لازم يكون في حملات جديدة بتهدف لإقامة عالم بيتمتع بقدر أكبر من العدالة في تقديم الخدمة الصحية. واحنا في مصر على جميع المستويات، سواء كان في وزارة الصحة او وزارة التعليم العالي او الجمعيات والمؤسسات، كمان صندوق تحيا مصر بيقدم خدمة صحية ودخل في هذا المضمار. معانا دلوقتي الأستاذ محمد مختار، المتحدث الرسمي باسم صندوق تحيا مصر. صباح الخير. طبعا خير يا فندم، وكل سنه وكل اللي بيسمعونا بخير. اهلا بيك يا فندم. يمكن صندوق تحيا مصر لعب دور بارز جدا في معاونه اجهزه الدوله لتطوير الخدمه الصحيه المقدمه للمواطنين، وخصوصا الاسر الاولى بالرعايه. فشفنا كده ان حضراتكم هتبداوا قوافل طبيه كمان في سيوه. مظبوط، احنا موجودين في سيوه بقالنا يومين، النهارده اليوم الثالث ان شاء الله. بنوفر خدمه طبيه شامله من خلال مرحله تجريبيه اطلقناها. يمكن احنا كان لنا تجربه في علاج فيروس سي، بالاضافه ليه كمان مكافحه مسببات ضعف وفقدان الابصار من خلال مبادره نور حياه. دلوقتي احنا بنتشارك مع اكتر من جهه علشان نقدم معظم التخصصات الطبيه في القوافل الميدانيه. احنا يمكن اطلقنا بدايه الشهر قافله في اسوان، دي تاني قافله موجوده في سيوه، بتشتغل في 5 قرى في واحد سيوه. لحد دلوقتي يمكن قدمنا خدماتنا لاكثر من 7000 مواطن. كمان احنا بنحاول من خلال القوافل الميدانيه دي ان احنا نعرف الاحتياجات المعيشيه للمواطنين، بحيث ان احنا نوجه لهم كمان قوافل حمايه اجتماعيه، سواء بالمواد الغذائيه او فيما يتعلق بتجهيز العرائس او كل المبادرات اللي بيقدمها الصندوق. التنميه الانسانيه الشامله يعني. مظبوط كده. تمام. طيب برضو كان ليكوا باع في موضوع فيروس سي؟ ما فيش شك طبعا، يمكن هو كان السبب الرئيسي في مواجهه فيروس سي ان كان في قوائم انتظار لمرضى الفيروس، تقريبا عددهم بيتعدى 250,000. الصندوق تحمل تكلفة توفير العلاج، وبعد كده ابتدت فكرة القوافل الميدانية وصولا ل100 مليون صحة، ان احنا نقدر نحجم هذا الفيروس الحقيقة اللي كان بيهدد كتير، خاصة كمان من الشباب اللي كانوا محتاجين يشتغلوا خارج البلد، فكان ده طبعا بيعيقهم ان هم ياخدوا تصريح السفر. فبكل المقاييس مواجهة فيروس سي حلت مشاكل ناس كتير جدا الحقيقة خلال الفترة اللي فاتت. تمام. طب بالنسبة بقى يعني احنا اتكلمنا عن قطاع الصحة بما فيهم برضو يعني بالنسبة للأطفال اللي هم المبتسرين، اعتقد برضو انتوا بتقدموا حاجة ليهم؟ الحقيقة يمكن احنا بمراجعة الإحصائيات لقينا ان 20% من وفيات الأطفال كانت من بينها الأطفال المبتسرين. فالحقيقة الصندوق يعني شارك الدولة في فكرة إحلال وتجديد الحضانات اللي موجودة في عدد كبير جدا من المستشفيات. ويمكن احنا الحقيقة الحمد لله يمكن دلوقتي بصدد الانتهاء من تطوير محضن كامل داخل مستشفى بالريش، نظرا ان هي بتستوعب عدد كبير جدا من الأطفال المبتسرين طول السنة. تمام. وبالنسبة لمرضى الفشل الكلوي في مبادرة تقريبا اسمها كلنا جنب. التفت للمشكلة دي ان احنا عندنا يمكن اكتر من 16,000 ماكينة غسيل كلوي بتخدم عدد كبير جدا من المرضى. فالصندوق الحقيقة شارك وزارة الصحة في احلال وتجديد 1500 ماكينة لحد دلوقتي في اكتر من 20 محافظة على مستوى الجمهورية، واحنا كمان بنسعى ان احنا نعلي الرقم ده ل 4000 ماكينة باذن الله في اقرب وقت. تمام. ده بالنسبة للقطاع الصحي. بالنسبة بقى لاستعدادات شهر رمضان الكريم، ما فيش شك طبعا احنا بنحاول كل سنة ان احنا نعلي من سقف طموحاتنا. السنة اللي فاتت نظمنا اكبر قافلة انسانية على مستوى العالم، حصلنا فيها على 3 ارقام قياسية في موسوعة جينيس باكبر قافلة تبرع في العالم. السنة دي احنا بننوع شوية وجهزنا. هتعملوا ايه السنة دي بقى؟ يمكن احنا بدأنا من 15 شعبان، حبينا ان احنا نحاول ان احنا نجهز الأسر الأولى بالرعاية بالاحتياجات المعيشية. احنا مستهدفين أكثر من 600,000 أسرة بنوصل لهم المواد الغذائية بشكل كراتين، بالإضافة ل 1700 طن
من الدواجن، بالاضافه ل 500 طن من البطاطس. كمان ان شاء الله هنوزع كل يوم 20,000 وجبه ساخنه لافطار الصائم. يمكن احنا مستهدفين ان احنا نوصل بحمله ابواب الخير المستهدفه الاسر الاولى برعايه 2 مليون صايم ان شاء الله خلال شهر رمضان. ان شاء الله. بشكرك جدا استاذ محمد مختار، متحدث الرسمي باسم صندوق تحيا مصر، على وجودك معايا في طلعت شمس النهارده وللتوضيح. شكرا لحضرتك. قالوا زمان الطيور على اشكالها تقع، يمكن ده احد الامثال اللي كان منتشر ما بين العرب زمان، ويبقى على الرغم ان هو قديم قوي لكن لغايه دلوقتي بيتم استخدامه. هل تعرف اصل المقوله ايه؟ الطيور على اشكالها تقع، وهل لي معاني تانية؟ معانا مصطفى. صباح الخير. صباح الخير يا دينا، اخبارك ايه؟ اهلا وسهلا، ازيك؟ اخبارك ايه انت؟ الحمد لله، كل سنه وانت طيبه والشعب المصري كله بالف خير، ويا رب يعود علينا الايام بالخير واليمن والبركات يا رب دايما يا رب. انا عجبني قوي الصوره على اشكالها تقع، بس كانت ست الله يرحمها بتقوله بشكل تاني، البيض الممشش بيتدقلج لبعضه والله يعني تمام. ايه يقول لك يعني لما الفرخه تيجي تنام كده على البيض، كل بيضتين ممششين او شبه بعض يروحوا يقعدوا جنب بعض. هو ده بالظبط، هو ده بالظبط اللي موجود، هو ده بالظبط اللي موجود فعلا يا دينا. احنا النهارده زي ما الرسول صلى الله عليه وسلم قال المرء على دين خليله، عاوز تعرف فلان شوف من اصحابه بالظبط. مين اللي ماشي معاه. هتلاقيهم كل اتنين شكل بعض ماشيين مع بعض، كل اتنين محترمين مع بعض، كل اتنين بس برضه بس عايز اقول لك على حاجه، برضه مش شرط، لان ممكن يكون صاحب بياخد من صاحب من واحد صاحبه حاجه معينه، مجتمع فيه بحاجه معينه والباقي مش عاجبه مثلا. بص يا دينا، لما بتروحي مكان في موظف بياخد رشوه، لازم اللي بيجي بعديه واللي بعديه واللي بعديه لازم يكون بياخد، ولو هم بياخدوا رشوه وراح وسطهم حد نظيف بيستبعدوه. لا ده انا في حاجه وكان زمان يعني، وكان ممكن نقول زمان كمان كان بيحصل ده، لكن دلوقتي الموضوع والله العظيم يا دينا من امن العقاب اساء الادب. انا عاوز اقول لحضرتك على حاجه، ما دام حضرتك فتحت الموضوع ده، هو ينفع حد يكون مستبعد في قضيه ماليه من مكان معين ويرجعوا بعد شهرين اتنين يودوه مكان زيه بالظبط؟ لا اكيد في هنا حاجه معينه احنا مش عارفينها بقى. في لغز. لا في حاجه معينه احنا مش عارفينها، بس لكن ده بعيد خالص عن موضوعنا يا استاذ مصطفى، عن اللي هو الطيور على اشكالها تقع. لان لو انت شايف ان في بني ادم معين بالشكل ده، اكيد البني ادمين اللي حواليه هيبعدوا عنه، لان حتى هيبقى في شبهه انه ممكن يكون طالما هو محطوط في الدايره دي يبقى هو تحت دائره الضوء، والله اعلم ايه اللي ممكن يحصل له بعد كده. وممكن يكون هو طلع بشكل قانوني، في استخدم ثغرات قانونيه معينه عشان يرجع لمكانه تاني. لكن تأكد تماما ان لو رجعنا تاني للمثل بتاعنا، ان الشخص اللي هيبقى قريب من الشخص ده اكيد هيتلط معاه في الجزئيه بتاعته، وهيبقوا هما الاثنين اندر سبوت. بشكرك جدا استاذ مصطفى. ومعانا تليفون تاني، معانا استاذ ميشيل. صباح الخير يا دينا. اهلا وسهلا، ازي حضرتك؟ ازيك، عامله ايه؟ تمام الحمد لله. صوتك مبتسم وفي كده في تفاؤل. يا رب دايما يا رب. بنبقى سعداء لما بنسمعك، بنحس فعلا بالتفاؤل والامان والامل يعني. ربنا يخليك يا رب. وانا ببقى مبسوطه كمان. الواحد يشكر الدولة والقيادة السياسية على الاهتمام بمنظومة التعليم الفني يعني. النهارده اتكلمنا عنها صبحيا. بتمنى برضه من القطاع الخاص والشركات ان هي تشجع الشباب بتوعنا، نشجع الشباب بتوعنا ان احنا يبتدوا يدربوا الشباب بتوعنا في المصانع، زي وعندنا مصانع كتير. احنا النهارده بسم الله ما شاء الله عندنا منتج بيتصدر لافريقيا والدول العربيه في الثلاجات وفي الغسالات وفي البوتاجازات. بنتمنى برضو ان كل المصانع دي تساعد الدوله على هذه المنظومه عشان نرتقي بهذا الموضوع اللي هو التعليم الفني، لان في دول كتير تقدمت النهارده زي ايطاليا بسبب التعليم الفني. صحيح. كانوا مهتمين بيه. وعندهم مؤسسات عريقه زي مؤسسه الدومبوسكو ما زالت قائمه على مستوى العالم تهتم بالتعليم الفني في كل دول العالم. فاحنا بنتمنى ان كل المؤسسات دي تساعد الدوله وتساعد وزاره التربيه والتعليم وتفتح مصانعها للشباب دول في الاسلاف
ان هم يكونوا شباب مدربين ويتعلموا كل حاجه. طب بالنسبه ازاي نقدر ان احنا يعني الاتجاه دلوقتي هو تغيير الصوره الذهنيه للتعليم الفني. يمكن كان في تعالي عليه في فتره من الفترات، لكن دلوقتي نظرا لاهميتهم ونظرا لاهميه التعليم الفني والايدي العامله الماهره والمحترفه اللي ممكن تنافس بقى دلوقتي. ما احنا خلاص يعني كل واحد بقى فيه رياده اعمال، ومش بس بنعتمد على الشهاده، لا لو حتى انت معاك شهاده لازم يكون معاك مهنه. دي حاجه مهمه جدا. اكيد طبعا. وفي الحاله دي احنا برضو بنرتقي بالصناعه المصريه، لان الصناعه المصريه النهارده بسم الله ما شاء الله، والدوله ليها مسار جديد في تصنيع وتكنولوجيا والبناء والتحديث. الدوله واخده اتجاه صح النهارده ان مصر فعلا تقدر في كل المجالات، سواء بترول، كهرباء، صناعات اخرى، صناعات مغذيه، شركات المهنه يا استاذ ميشيل، ايه المهنه اللي حضرتك شايف ان احنا لازم نهتم بيها بزياده؟ اكيد طبعا لازم نهتم بيها بزياده ونقف مع الدوله بتاعتنا اي مهنه حضرتك شايفها يعني؟ بصي، كل الصناعات بقت مطلوبه النهارده. حتى الصناعات اللي بتخش في مجال المعمار والتعمير دي كلها، الصناعات دي ابتدت تنقرض النهارده، ابتدت تنقرض. لكن لو الشركات ابتدت تتبنى الصناعات ديت والمهن دي اللي مطلوبه، هتبتدي المهن دي ترجع تاني وهتساعد وهنقدر نوصل. تمام، ماشي يا استاذ ميشيل، انا بشكرك جدا على اتصالك وعلى مداخلتك لاثره البرنامج وتعليقك على موضوعنا اللي احنا فتحناه عن التعليم الفني. بشكرك جدا على اتصالك بينا. 257-93195 و257-788-553. زمان الطيور على أشكالها تقع. وفقا لأحدث الأبحاث والدراسات العلمية اللي قامت بإعدادها الجامعة الألمانية، بيقولك إن الراجل عادة بيختار شريكة حياته اللي بتكون بملامح قريبة منه، وهو برضو نفس الشيء عند الستات، بتختار الراجل اللي يشبهها. يعني بس مش مجرد ان هو بيشبهها او بيكون في توافق ما بينهم مجتمعيا بقى وبيبقى في نوع من التكافؤ بينهم او بالنسبة للمظهر، لا كمان وطبعا والجوهر ده الاساس، لكن كمان بالنسبة للشكل. يمكن طبعا يعني في القرآن الكريم وقول الله تعالى الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات وطيبات للطيبين وطيبون للطيبات. طبعا الآية القرآنية بتشير إلى تشابه الخصائص اللي بتميز الأزواج وبتجعلهم قريبين جدا من بعض. يعني اعتقد بيبقى فيه التشابه والتوافق مع بعضهم البعض حسب طبع كل واحد فيهم، الصافي للصافي والشرير للشرير والطيب للطيب، مع ان في الحقيقة ممكن ان هو ما بيحصلش ده قوي. بنبص نلاقي طيبة مع واحد شرير شوية، او ان العكس بيحصل وبيحصل عدم التوافق والتنافر اللي ما بينهم. لكن لو رجعنا برضو للدراسة الألمانية، اعتقد ان في ناس حتى لو انت بتشوفوا صورهم مع بعض بتفتكروهم اخوات من كتر تطابق الشكل اللي ما بينهم. معانا تليفون استاذ ياسر، صباح الخير. صباح الخير يا استاذ زينة. اهلا وسهلا. اهلا. كلامك مظبوط كله، يعني لازم الانسان بيروح للناس اللي بيشابهه. يعني مثلا الطيب هيروح للطيب، واحد مثلا حرامي هيروح صاحب حرامي برضه زيه. لا بس مش شرط. ممكن هل شرط مختلفين؟ ممكن يبقوا الاخوات مختلفين مع بعض، ممكن اخ واخوه واحد يختلف عن الاخ. فكل واحد يختلف، يعني في اختلافات وفي بيتقابلوا. طب ما هو من الاختلافات برضو بنتعامل معاهم، وبرضو ممكن يبقى واحد في اتجاه، يعني واحد مثلا واحد اخ واخوه، واحد يختلف عن واحد ابيض واحد اصفر. يعني يبقوا تيبيكال زي بعض. يبقى هو ده الاختلاف، لكن الروح بتتشابه، القيم بتتشابه، العادات بتتشابه. حضرتك زمان قالوا اجدادنا زمان بيقولوا كان في طير اسمه ضفندع بيوقع الطيور على بعضها، اشكالها على بعضها. اسمه ايه؟ ضفندع. ده فين ده؟ ده هما بيحكوا لنا كده، حكوا لنا زمان كده. مين اللي حكولك؟ اجدادي. ماشي. هو اللي قالك ان هو بيوقع الطيور على بعضها؟ يعني ازاي بيوقعهم على بعضها يعني؟ هو بيوفق بينهم. هو اللي في الجواز. في الجواز. ده في الجواز؟ في الجواز. يعني هو يعني دي قصة أسطورية ولا ايه؟ حكوها لي اجدادنا، يعني اكيد بيقولوها مع الواقع يعني. تمام. وانت شفتها على ارض الواقع؟ لا لسه والله. لا.
ما لقيتش الضفندع. طيب تمام قلت له بات ولا ايه؟ لا لسه عايش. تمام، بشكرك جدا على اتصالك. ومعانا دكتور سمير، صباح الخير. صباح الفل يا دينا، ازي حضرتك؟ ازاي حضرتك، اخبارك ايه؟ الحمد لله. هو المثل اللي انت جايباه ده جميل قوي، اللي هو الطيور على اشكالها تقع. فعلا الكلام ده صحيح. يعني لما تلاقي واحد رايح يخطب واحده مثلا وهو طيب وهادي، مش ممكن هيختار واحده مهيبره واكتب يعني. لا يعني ممكن، لا ممكن على فكره ممكن عادي. لا بس يعني غالبا في النسب العاليه قوي بيختار حد شبهه، بيبقى عايزه تكمله. هو بيبقى عاوزها تكمله. ممكن واحد هادي جدا بيحب اللي هي المهيبره، ممكن واحد مش عصبي او هي عصبيه. لا على فكره لا بيحصل. هو بيحصل هو غلط بس بيحصل. كنت عايز اقول لك على حاجه بس يا دينا. انا جاي من الشيراتون دلوقتي، مساكن شيراتون قلبها كله طالع بره، كهرباء وميه وبتاع، ماشي حلو جدا. بيوضبوها، بيعملوا لنا مرافق جميله جدا. اهتموا بسفلاتة الشوارع الكبيره والشوارع الصغيره، كل حفر عملوه بالطول لطعوه اسفل. يعني ليه نبوظ الطبخه على بقرش فلفل؟ ما نعمل كله حلو، ما نعمل كله جميل. يعني هم ما سفلتوش كويس الشوارع الداخليه؟ لا لطعوها. اسفلت فوق الرصيف واسفلت تحت الرصيف وحتت لطع كده. يعني ما ينفعش كده. ليه؟ هو انا عشان ده النهائي؟ ده النهائي؟ لا ده النهائي. يعني ارجو ان شكوتنا دي يعني توصل للمحافظه وللحي ورئاسه الجمهوريه. يعني شويه، يعني يا ريت الرئيس يعدي علينا كده، يمر يوم الجمعه الصبح يشوف الشيراتون والشوارع الداخليه شكلها ايه. ما حدش عارف، ما جايز كل هو بيعدي في كل حته. تمام. يعني نهتم ليه نبوظ الشكل الجمالي بتاع مساكن شيراتون ونلطع في الشوارع الجانبيه. تمام، حاضر يا دكتور سمير. انا بشكرك جدا يا دكتور سمير على اتصالك بينا. كلمونا انتوا كمان وشاركونا على 257-931-95 و257-78-553. قولوا لنا الطيور على اشكالها بتقع ولا لسه ما وعدتش؟ طلعت شمس النهارده مع دينا صلاح الدين على 887 FM راديو مصر في كل مصر. طلعت شمس النهارده. قالوا زمان. ورجعنا لكم تاني على 887 FM وقالوا زمان الطيور على اشكالها تقع. ومعانا الاستاذ محمود على التليفون. صباح الخير يا دينا. ازاي حضرتك، اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. انتوا طيبين؟ وانت طيب وانت بصحه وسلامه. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب العالمين. يا رب دايما. هو فعلا الطيور على اشكالها تقع؟ يعني لما بتبص تلاقي يعني بغض النظر عن الشكل نفسه، لكن هو في دراسه المانيه طلعت تقول لك لا ده هو فعلا الشكل نفسه. يعني تلاقي اتنين ممكن يكونوا مقربين من بعض وهم السمات الشكليه بتاعتهم ايه؟ الشكل الخارجي. ده فعلا وتبص تلاقي ان هو ايه ده، دول لايقين على بعض. ايه ده يا عم، ده دول عاملين زي الاخوات، صح؟ بالظبط. وفي العكس طبعا. الولاده دي فيها شيء من الغلط كبير قوي. قول. اقول لك معلش لو هنعمم الموضوع شويه، احنا كمصريين طيبين قوي. طيبين ما نستاهلش ان يطلع فنان يترسم علينا ويتنسخ علينا ويبيع ويشتري فينا ويستفزنا الاستفزاز اللي عمله الاستاذ محمد رمضان ده. تمام. ويمكن دي كانت يمكن كنت هتكلم فيها اللي هو يعني كان موضوع مثار على السوشيال ميديا. الناس كانت فعلا مستفزه ومتضايقه من الموضوع ده. يعني احنا النهارده لما المسلسل الاولاني الراجل لما في اخطاء تاريخيه اتقفل واتلغى واتعمل عليه حمله. لما في اخطاء تاريخيه، لما في مسلسل بقى في اخطاء ادبيه ومفيش قيم ومفيش مبادئ عن صاحب العمل نفسه، ومفيش قيمه بتقدر تصدرها للشباب والجيل اللي انت مسؤول عنه. ليه تعمل كده فينا؟ وليه اللي ساكت عليه؟ يعني هقول لحضرتك حاجه. في ناس بتقولك ده من منطلق الحريه، في بعض الناس ليه يعني ليه معجبين، بس اعتقد ان بالحركه دي الناس حتى يعني رجعت انقلبت عليه مره تانية، لان ده يعني لا قيمنا ولا عاداتنا ولا احترام حتى للجمهور اللي بيتابع البني ادم. فاعتقد ان الموضوع بقى معاه واخد اتجاه سلبي. ويمكن كمان في بعض من وسائل الاعلام اتكلموا عن اللي حصل ده، الفيديو اللي انتشر على الفيسبوك، وزي ما قلت لحضرتك استفز ناس كتير جدا وناس كتير ما كانش عاجبها. ده حاجه بقى. الحاجه الثانيه والاهم يا دينا اللي عايز اكلمك فيها بقى لي 10 ايام. عايزه تشوفي المدام عندك. الايه؟
مراتي مالها؟ يعني قدام مراتي حولت كل فلوسنا وادخاراتنا لطماطم وصلصه وبصل ده علشان رمضان. ايوه بس يعني هو في حاجات معينه بيتم تخزينها ماشي علشان خاطر ست البيت بتبقى مش مرهقه في شهر رمضان الكريم، زي مثلا ايه الطماطم بيجيبوا بكميات معينه بس مش كتير قوي علشان يعملوها صلصه ويحطوها في قلب الثلاجه ويطلعوها، يعني في حاجات كده بنبقى قاعدين في الفريزر بيفتح والحاجه بتقع منه طماطم. لا ده ما ينفعش، لان قلنا ان السلع كلها متوفره وعملنا مداخلات مع مسؤولين واكدوا على توافر السلع وان هي كمان سعرها منخفض. فلو احنا ما كناش عندنا الوعي الكامل باننا لو رحنا اشترينا كتير ما طبيعي هيحصل الموضوع عرض وطلب فالسلعه هتغلى. طب ليه مش الناس دلوقتي بتحضر حاجات رمضان؟ انا من 10 ايام مراتي عامله الفسيخ بتاع العيد. الايه؟ الفسيخ بتاع العيد. الفسيخ بتاع العيد من 10 ايام كده يبقى فاضل 40 يوم عليه حاجه كده. لا كتير، لا كتير الموضوع ده. يعني اتمنى لا كل حاجه متوفره في السوق، ما تقلقش اطلاقا من حاجه زي دي. وزي ما قلت كده يعني السلع ما شاء الله الاستراتيجيه عندنا موجوده وباسعار مخفضه جدا. فيا جماعه رمضان شهر زي اي شهر تاني، حتى هو شهر عبادات فمش شهر للاكل. انا عارفه بيبقى فيه عزومات وست البيت بتبقى تعبانه ومرهقه وبتبقى عايزه ان هي يعني تقوم على طول تحضر حاجتها. قلنا في حاجات معينه زي الطماطم والحاجات الحمد لله يعني اسعارها بقت رخيصه دلوقتي، هو ده اللي ممكن تخزني، لكن كل حاجه متوفره بعد كده ومش تخزنيه بشكل كبير، يعني على قد برضو الحاجات اللي انت هتعمليها. وانا عارفه بيبقى في عزايم، انتوا عازمين حد ولا ايه؟ لما احب اجيب سجاير. انتوا اول يوم هتعملوه فين؟ في بيتي. مش عازمين حد؟ لا مش عازمين حد عشان كورونا بقى، يعني نحاول بقدر الامكان يعني عشان بدات في عزايم كده شايفه في الدنيا. والدي بيجي لنا بس اول يوم. يعني وبيبقى برضو في تباعد يا جماعه، والكمامه برضو يعني نحاول بقدر الامكان. وكل سنه وانت طيب يا رب والمدام طيبه، واهم حاجه تعملوا لكم اكل حلو بقى بعد كله يبقى الاكل يبقى كويس. معانا دي اول يوم اجي افطر معاكم اول يوم والله بجد تشرفينا انت كل البرنامج. تمام ربنا يخليك واشكرك جدا، اعتبرنا فطرنا. بشكرك جدا على اتصالك بينا. ومعانا استاذ عماد. استاذ عماد يا استاذ عماد، انت معانا ولا مش معانا ولا سمعنا ولا مش سمعنا؟ استاذ عماد راح فين؟ طيب بما ان الاستاذ عماد مش موجود معانا تعالوا بقى على الفان بيج بتاعتنا ونقرا كده رسائل المستمعين اللي بيتابعونا عن طريق الصفحه. ايهاب شهاب بيقول لان معظم العلاقات بقت واحده او بقت واحد ليه مصلحه، وعلشان يوصل لمصلحته بيعمل نفسه كويس، والتاني بحسن نيه بيصدق ان في صدق، وعند انتهاء المصلحه بينهي العلاقه. صباح الفل والياسمين. بص هقولك على حاجه، الحياه طبيعي ان الحياه تجارب، واحنا يعني اكيد ما بنبقاش شايفين البني ادم اللي قدامنا وهي على حسب نوايا البني ادم اللي قدامنا، لكن بالتجربه بتبقى عارف كويس قوي ايه اللي بيحصل بعد كده. فانت هتاخد بالك من ان الشخص ده كان داخل لمصلحه، وهتتعلم من اشخاص اخرين، وهتبدا ان انت ما تثقش في البني ادمين بشكل كامل. فنخلي بالنا يا استاذ ايهاب. يمكن ده اللي بيخلي موضوع ان الطيور على اشكالها لا تقع، ان واحد بيمثل على التاني ان هو متشابه معاه، او ان هو قريب منه او من تفكيره او شبهه. ابو عمران بيقول لا والله مش شرط، لولا اختلاف الاذواق لبارت السلع. تمام. فاطمه رجب بتقول ايوه 100%، كل اتنين بيبقى فيهم من بعض صفات كتير جدا، ده حقيقي برضو. في صلاح عبد الباقي بيقول صباح الخير، اولا نعم الطيور على اشكالها تقع، اما السبب معامله او فعل مش كويس، وشوفي زي ما قال مثل القلوب عند بعضها. صح. معانا الاستاذ احمد حسن. الفل. صباح النور والهنا والسرور، ازيك؟ كل سنه وحضرتك طيبه وانت بصحه وسلامه، والشعب المصري كله كده بخير وسلامه يا رب. يا رب دايما. انا وانت والناس كلها يا رب. قول لي بقى. انا ضد المثل ده يا استاذه دينا. من حقك من حقك. انا ضد. لا الطيور على اشكالها ترحل، لا ده مثل خطا. ليه بقى؟ هقول لك لان انا وحد والطير بتاعي غير كده خالص. ازاي بقى؟ ازاي دي بقى ما اقدرش اقول. ما تقدرش تقولها لي ليه بقى؟ لا كده. المهم ان انت اخترت بني ادم مش شبهك.
ما بعيد خالص، بعيد خالص عنك. طب وايه اللي خلاك تختاره؟ او نصيب بقى، هنقول الدنيا ليه؟ لا مش انا، بس فيها اعمال العقل يعني، صح؟ يعني كان زمان او ما انت بتختار على اي اساس؟ يعني الناس بتختار اللي هي الناس اللي مش شبهها ليه؟ ايه اللي ممكن يخلي الناس نصيب ولا اننا ما شفناش الحاجه بشكل واضح قدامنا، او لان احنا لغينا عقلنا؟ ممكن. اصل النصيب ده بيتهم بصراحه في حاجات كتير، يعني اي حاجه تحصل هو بيشيل النتيجه كلها. الاثنين مثلا يسيبوا بعض يقول لك النصيب، لا هو مش النصيب، هو في واحد تقاعس عن ان هو يتمسك بحاجه معينه وبالتالي قال لك نصيب. ويعني ممكن تعرضوني في الموضوع ده، هل فعلا ده نصيب ولا بيبقى في حاجه من الشخص هو اللي ما عرفش ان هو يكمل فيها؟ يختار بالظبط، ان هو يختار، او يقول لك ظروف. ما فيش حاجه اسمها ظروف يعني، صح؟ او الظروف ما تسمحش، الشماعه بتاعتها كتير قوي يعني. بس هقول لك على حاجه، مفيش راجل يقول لك ظروف، يعني الراجل ده لا يعترف بالظروف، هو اللي بيختار وهو اللي بيحدد ايا ما كانت، حتى لو الامكانيات كانت ضعيفه ما بيتحججش برضه بالظروف. الرجاله ما بتتحججش بالظروف، صح؟ ماشي يا دينا، كل سنه طيب. ماشي يا استاذ انا بشكرك جدا على اتصالك، وبكده نبقى خلصنا حلقتنا. بشكر وليد السيد من على الميكسر، انا كنت معاكم دينا صلاح الدين. استنونا بكره وحلقه جديده وموضوع جديد. سلام، هتوحشوني.